اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معنا في معلومات صحية ومفيدة، وسنتعرف اليوم على وصفة مفيدة جدا للسعال والبلغم. وصفتنا في هذا اليوم تعتمد على الجزر، حيث أن الجزر يعتبر من الأطعمة المفيدة لمرضى السكري والضغط المرتفع، ويفضل استخدام الجزر الطازج لأن تركيز العناصر الغذائية أكبر، بالإضافة إلى العديد من الفوائد الأخرى. مكونات الوصفة: نصف كيلو من الجزر، وكمية من الماء، 4 ملاعق من عسل النحل الطبيعي. أما الطريقة فهي تقشير الجزر وسلقه في كمية من الماء حتى يصبح طريا، ويراعى الاحتفاظ بماء السلق. يهرس الجزر ويضاف إليه كمية من ماء السلق وعسل النحل الطبيعي، ويقلب الخليط ويوضع في برطمان ويحتفظ به. يؤخذ من 3 إلى 4 ملاعق من الخليط يوميا، وبعد يومين من الاستخدام نلاحظ سرعة التخلص من المخاط والبلغم والسعال وتنظيف الرئة بشكل فعال. أما عن فوائد الجزر فهو يعزز من مناعة الجسم لمقاومة العديد من الأمراض، كما أنه يعزز من صحة القلب والأوعية الدموية، ويساعد على خفض نسبة الكوليسترول الضار بالجسم. يساعد الجسم على التخلص من السموم، ويحمي الجلد ويساعده على التخلص من حب الشباب. يحسن عملية الهضم وحماية العظام بفضل احتوائه على نسبة من الكالسيوم. يحتوي على العديد من العناصر المهمة لبشرة صحية ونضرة، ويساعد على الحماية من السرطان. أتمنى أن تكون المعلومات قد أعجبتكم واستفدتم منها. شكرا لإصغائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة ليصلك كل جديد، وانشر المقطع ليعم الأجر والفائدة للجميع. ولا تنسونا من آرائكم وتعليقاتكم، ونحن نحترم آراءكم وتعليقاتكم ونأخذها بحامل الجد. وشكرا وجزاكم الله خيرا.